بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. معكم أخوكم عبد الناصر أحمد لعمل شروحات الخرسانة والتربة، وأتمنى أنكم تزورونا على اليوتيوب أو الفيسبوك أو التليجرام، بأن حضرتك تكتب في محرك البحث أبو سلمى لعمل شروحات الخرسانة والتربة، وإن شاء الله هتنزل لك كل حاجة إحنا عملناها. وأتمنى من حضراتكم التعليق وإبداء الرأي، واتمنى ان احنا بنعمله دوت ان شاء الله ينول رضاكم، واشكركم لمتابعتنا ان شاء الله. تحياتي عبد الناصر احمد. بسم الله الرحمن الرحيم. النهارده ان شاء الله هنتكلم على معادله من المعادلات اللي هتفيدك انت كراجل بتاع معمل. والمعادله دي هي ازاي هتجيب الوزن النوعي للركام، سواء كان الركام الناعم او الركام الخشن. هي المعادله بتبقى واحده في كل حاجه. احنا قبل كده كنا قدمنا معادلات بتتكلم على بعض الاختبارات. احنا عايزين نبسط المعادلات لبعض كده اهوت، عشان اي واحد فني داخل في المجال الجديد برضه يكون ملم بيها. المهم معادله النهارده اللي هو هنجيب البالك سبيسيفيك جرافيتي للركام، سواء الركام الناعم او الركام الخشن، اللي في حاله الاس اس دي، في حاله ان الركام يكون مشبع. احنا هنا بتكلم من خلال الاكواد. احنا مش بنقول كلام من عندنا خالص، هنتكلم من خلال الكود الامريكي اللي هو سي 128، والكود الامريكي الاس ام سي 127، والكود الاوروبي اللي هو 1097 الجزء السادس، اسف، الجزء السادس بي اس اي ان 1097 او 1097 الجزء السادس. طيب، عشان حضرتك تعمل الاختبار دوت لازم يكون عندك بعض المعلومات او الداتا اللي انت تكون عارفها، وهي انك انت تكون عملت الاختبار، وفي عندك بعض المعطيات او بعض الثوابت ان انت عملت العينه وكل حاجه وغمرتها 24 ساعه. اول حاجه هتعملها انك انت هتاخد وزن العينه مشبعه داخليا، بمعنى ان انت حضرتك هتجيب العينه وهتمسحها سطحي، تمسح العينه سطحي، وبحيث ان الركام او دوت يكون محتفظ بالميه اللي جواه، اللي هو الابسوربشن بتاعه، الاحتفاظ اللي جواه، مش المويشر كونتنت. يعني مسحت العينه وجففتها كويس وخدت الوزن بتاعها وسجلته عندك واحتفظت بيه. ده احد حاجه من الحاجات اللي نحتاجها بالاختبار. الحاجه الثانيه اللي هتحتاجها برضه في الاختبار ان انت تكون عارف وزن العينه وهي مغموره في الميه. يعني حضرتك هتجيب العينه بعد ما جففتها وكل حاجه، اخدت وزنها على الميزان من فوق، بعد كده توزنها جوه الميه وهي مغموره. هم دول وزنتين بس اللي حضرتك هتحتاجهم وانت بتعمل الاختبار. طيب، علشان تجيب الكثافه بتاعته او السبيسيفيك جرافيتي بتاعه هتطبق معادله. المعادله دي بتقول ايه حضرتك؟ بتقول وزن العينه مشبعه، دي المفروض تحفظها. يعني وزن العينه مشبعه اللي هي فوق الميزان على وزن العينه مشبعه وهي على الميزان، ناقص او اطرح منها وزن العينه في الميه لما انا وزنتها جوه الميه. ما حضرتك ده هيديني البالك سبيس جرافيتي او الوزن النوعي للركام في حاله الاس اس دي. طيب، نشوف كده مثال مع بعض كده اهوت، مثلا على افتراض، يعني مجرد دي ارقام انا حاططها افتراضيه. نفترض ان حضرتك مثلا عملت العينه ووزنتها فوق الميزان بعد ما مسحتها سطحي، كانت مديالك 2822 جرام. ولما وزنت العينه جوه الباسكت جوه الميه ادتك 1762. هم دول الرقمين بس اللي حضرتك هتطبقهم وهتوصل للوزن النوعي في حاله الاس اس دي او في حاله التشبع. طيب، المعادله هتبقى ازاي بقى؟ هنطبق بقى ونصف الارقام دي مع بعض. هقول وزن العينه مشبعه اللي هو 2822 جرام على وزن العينه مشبعه 2822 جرام، ناقص او اطرح منها 1762 جرام، ودي بتمثل وزن العينه في الميه. لو حضرتك حسبتها كده وطبقت المعادله زي ما احنا قلنا هتدي لك 2.661، وده الوزن النوعي للركام في حاله ان هو يكون مشبع، او حاله بيقولوا عليها الاس اس دي او ساتوريتد سيرفيس دراي، يعني العينه مشبعه داخليا وجافه خارجيا. واللي طبعا دي تنفع جدا في انك انت لما مصمم الخلطه الخرسانيه. دي كانت فكره كده هوت عن المعادله، واتمنى يعني لكم التوفيق ان شاء الله كده هوت، وتذكروني بالخير. وان شاء الله في معادلات تانية ان شاء الله هنتكلم فيها مع بعض واحده واحده، بحيث ان شاء الله هخليك ملم بكل الداتا ان شاء الله. نسالكم الدعاء. تقبلوا تحياتي عبد الناصر احمد، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
واشكركم لحسن متابعتكم، وكان معكم اخوكم عبد الناصر احمد لعمل شروحات الخرسانه والتربه. واتمنى انكم تزورونا على الفيسبوك وعلى تليجرام وعلى اليوتيوب، وما تنسوش التعليق وابداء الراي. تقبلوا تحياتي، عبد الناصر احمد درفري، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.